طبعا اللحن الثاني يلفق ويا الموضوع، واعتقد راح تعرف كلش زين تفهم. اهداء G Fire، راب شقاق على المايك. نزلتي هذه المرة اني كلش غريبة، ما اعتقد اكو رابر سوى نص اللي سويته. احتراما اني ليك من غنيت هذا الراب، اشرح وافهمك واقول لك شنو اني الاسباب اللي خلتك تكرهني. هذا جروبك الكارهني وانت لزق بالكبار، لما دشيت بشقاقي تعرف انت شو صار. اتهموني بالكذاب، طب انا ما ادعيت، والدليل بالمنتدى. قابل شنو انت لزقت بشخصية مقتدى، ما يهموني اللي يحجون، انا كل همي اعتذر. G Fire مختصر وانت بالمستوى فوق، ما يهزك ذبة ريح يا جبل منفجر. اعتزالك للدسات اكبر خسارة بالراب، لكن دشتك بالهادف والقنبلة فيديو كليب، تلفزيون والجرايد تقرا عنك، لكن ما يدرون بالقلوب اللي بيها ساكن. توقف ضدي هسه انت بعد اللي سويته وياك، لكن ما وصلتك زين، لازم تفهم انت الاسباب. ظلموني والمظلوم يشرح حقه، لكن هذا اللي طلع اشاعة راح يكون مستر فاك. توقف ضدي هسه انت بعد اللي سويته وياك، لكن ما وصلتك زين، لازم تفهم انت الاسباب. ظلموني والمظلوم يشرح حقه، لكن هذا اللي طلع اشاعة راح يكون مستر فاك. وعلى اساس اللي مسويه باسمي نازل هو ال page، ترى كلها اشاعات واللي مسوي no مستوى. هيك احترمك مو من هسه، انا احترمك من زمان، من شفتك بجديدي حتى مشيتنا الرواد. فوق كل الجروبات انت ماخذ بصداره، بدشتك انت بالراب اشتعلت بيهم غارة. جمهورك صار كبير وانا اقول لك للامام، لا يغرك هذا انت صاعد لقدام. ما اعتقد هذا يكفي، خلص كل الاعتذار، ما اطلب منك رد بس تفهم الاسباب. انا ما فكرت اسبك ولا راح اسبك يوم، تلميذ انا الك وانت تبقى الاستاذ بالاغاني والدسات. دشتك بطولات تستاهل الاستاذ، لا مدرس بالراب، تستاهل الاستاذ، لا مدرس بالراب، درس بالراب. توقف ضدي هسه انت بعد اللي سويته وياك، لكن ما وصلتك زين، لازم تفهم انت اسباب. ظلموني والمظلوم يشرح حقه، لكن هذا اللي طلع اشاعة راح يكون مستر فاك. توقف ضدي هسه انت بعد اللي سويته وياك، لكن ما وصلتك زين، لازم تفهم انت اسباب. ظلموني والمظلوم يشرح حقه، لكن هذا اللي طلع اشاعة راح يكون مستر فاشن. على قولة مستر فاشن انا مؤسس بالراب، ليش ماخذ مقلب على نفسك يا ابن الكلاب؟ ما اعرف ال DZK احمد جاكي صعده، من يوم كوني دش الراب احمد علمه. واذا تنكر هذا الشيء يقوم عليك المنتدى، ما صدقت يوم قالوا عنك هسه انت ملك، لازم ترفع ايدك فوق من تسمع هذا الاسم احمد جاكي G Fire جروب المنفجر. والله بلا جروبات تحسب كم واحد صعدت 9 ZGA وجروب ال DZK. احمد مؤسس بالراب وانتم مجرد حثاله، كلهم نكروا هذا الشيء والله حاله. هذا اعتذار وقوة يتمنى انك تقبله، كل صار سوء تفاهم قوة انت متحملة. بعد ماكو اي مسبة، بعد ماكو اعتراض، تبقى ملك وبن ملك ومحب كل الناس. توقف ضدي هسه انت بعد اللي سويته وياك، لكن ما وصلتك زين، لازم تفهم انت اسباب. ظلموني والمظلوم يشرح حقه، لكن هذا اللي طلع اشاعة راح يكون مستر فاك. توقف ضدي هسه انت بعد اللي سويته وياك، لكن ما وصلتك زين، لازم تفهم انت اسباب. ظلموني والمظلوم يشرح حقه، لكن هذا اللي طلع اشاعة راح يكون مستر فاك. توقف ضدي هسه انت بعد اللي سويته وياك، لكن ما وصلتك زين، لازم تفهم انت اسباب. ظلموني والمظلوم يشرح حقه، لكن هذا اللي طلع اشاعة راح يكون مستر فاك. توقف ضدي هسه انت بعد اللي سويته وياك، لكن ما وصلتك زين، لازم تفهم انت اسباب. ظلموني والمظلوم يشرح حقه، لكن هذا اللي طلع اشاعة راح يكون مستر فاك. توقف ضدي هسه انت بعد اللي سويته وياك، لكن ما وصلتك زين، لازم تفهم انت اسباب. ظلموني والمظلوم يشرح حقه، لكن هذا اللي طلع اشاعة راح يكون.